يلا بسم الله. العيالات خليهم حتى النبي صلى الله عليه وسلم قال انما تنصرون بضعفائكم. ربع صوتك. كنطلبوا من الناس المسؤولين، يشوفوا من هذه الشريحة راه كتعيش واحد الوضعية مزرية مزرية ومزريه. دابا كنطلبوا منكم تشوفوا من جهتهم وحتى وهاد الجمعية راها كتعاني بزاف ديال المشاكل، ونطلبوا منكم توفقوهم، تشوفوا من جهتهم ولو تشوفوا معاهم واخا غير شوية. عندنا الولاد مرض بالقلب، كاين المرض، كاين الجمعية. بالنسبة لواحد الدخل اللي كيتعطاو 100 درهم اخويا، 100 درهم ما عايدة حتى شي حاجة. 100 درهم اشنا هي؟ ماشي لا لكلشي حاجة ديال المعاق، لا الادوية ديالو، لا حتى شي حاجة. هاد المركز مثلا اللي فاتحين هي ديال المعاقين ما مستافدين منه الدراري حتى شي حاجة ولا الناس، غير هكاك مفتوح ديكور العباد الله كيشوفوا فيه. حنا بغينا الناس تستافد، هاد الاشخاص اللي في وضعية اعاقه ضايعين بزاف، ضايعين لاقصى درجه، لا من الناحية المادية ولا المعنوية. هادشي اللي كنطالبوا المسؤولين يفتحوا لنا تحقيق في هاد الوضعية اللي كاينه. ما وكلت ما يتكال كندير لي ملاح في خروج. وشنو هي 2000 ريال؟ عندنا الولاد مرض بالقلب، عندي انا بنتي مريضه بالقلب، عندها عرق في القلب، ما يمكنش دير العملية، الدواء عندها في الشهر. جمعيات اخويا كيستافدوا ماديا ومعنويا من اي حاجة، حنا غير اسم جمعية، ما كاينش غير الاسم ديال الجمعية، ما كاين حتى شي استفاده. كاين شي مريضه بعض الاشخاص استافدوا، بعضهم فينا هي استفاده الاشخاص المعاقين، بعض منهم استافد بعض منهم غير. وحنايا قاعدين هكا والله مشيتي شتي حالته كي دايرة، ما لا حنت الله. هو يعطوني بغاو يخلوني ولدي انا شاد الموتور ما خدامش فيه، وهميته وعنده اخته معاقه وهو المعين الوحيد ديال الدار، والله سبحان الله. والهوندا ديك النهار نهار الحد بغاو يتحاموا يديروا قرعه على داك الماطر، يشدوا على يديروا واحد الكوميساريه، ها هو شاد الموتور ما خدامش، يديروا قرعه على داك الماطر. عندي البنت هما غير واحد يعطي شوية يعطيهم وش. انا عندي الوالدين انا رجاله خدامه جمعية على كل شيء، اي منخرط فيها عنده الحق في هذوك الماطر. الله يجزيكم بخير عاونونا. 100 درهم هذه شهرين ما الانخراط في الجمعية يكون استفاده. انا عندي بنتها الحسرة ومريضه ويوميا ندير لها الاكسجين، وبوها مشعنها ما كيصيفط لها والو، وهي معاقه وما عندها حتى باش تعيش. صافي هادشي نقول راك تبغي الحقوق ديال بنتي، خاصك داك الدواء ديال الكاشين. الناس المسؤولين مادام العبد في عون اخيه، مادام العبد في عون اخيه كنغرطوا بعدا راه يستافدوا فيه، شي كيعطوه وشي ما كيعطوه. خويا عندي ثلاثة معوقين ولا انا كيعطوني غير على واحد 100 درهم، قال لك ثلاثة ما يستافدوش في الدار، هما ثلاثة زنازن وصمكين ما يسمعوش. خويا واحد المعوق من اللي الله يرحمه خلاك.